ليه النجمه ميسره لحد دلوقتي ولا اتجوزت؟ تمام، ولا فكرت انها مثلا ما تتجوز وتخلف يبقى عندها اسره؟ ليه؟ ايه السبب؟ وفي حاجه تاني، استني عشان برضو ما تقوليش ده سؤال تاني. انت جيتي في فتره تقريبا كنت عايزه تتبني اطفال او تتبني طفل او حاجه زي كده. لا لا، امال ايه؟ احكي لنا القصه دي لان انا كنت مفيش قريت خالص عن حاجه. تبني، بس انت بتحب تشارك في دور ايتام، يعني دي حاجة تانية. لا، فاهمة وكان في ازاي؟ خبر مكتوب لا بيقول لا ان لا. الفنانه ميسره كانت هتتبنى طفل، وبعدين قالت ما اقدرش اتبناه لسبب ان انا على طول مشغوله هظلمه معايا، فبدل ما ابقى ما كنت انا. اخلف. ما انا بقول كده. ما كنت يعني خلفت ده خبر يعني. كاذب. اه طب لا. ايه موضوع الجواز بالنسبه لك؟ اقول لك، الجواز بالنسبة لي هي المشكلة في حياتي كلها، اه. ان بابايا كان استاذ جامعة، تمام. وكان شخصية مثقفة جدا، وسافرنا معاه بلدان يعني اه. كتيرة، وشفت كتير، فأنا قريت كتير، ومبقاش أي حد يملى اي حد دماغي. تقتنع بيه بسهوله. اه، يملى دماغي. وطبعا أنا مش كاملة، أنا في عيوب، اه. وهو برضه هيجي فيه عيوب، بس في عيوب عن عيوب بتبقى طب ايه مفصلية. مواصفات فتى ما احلامك؟ فيش بقى مواصفات، لا انت خلاص بقى قولي أنا مش الراجل اللي انا هتجوز مثلا في خلاص. دماغي. لا قولي الكاميرا اهي وقولي. أقول يعني ما لا والله. قولي مثلا هعمل انت إيه؟ عايزه مفيش يا انهي ابني. مواصفات. أصلا أنا انت عايزة أقول لك تعلمي على يمكن حاجة. تلاقيها فيا ونخرج من هنا متجوزين. مثلا الحق يا حماده اهو حماده اهو. الحريم، اه، الحق يا حماده الحريم. لا، هقول لك على حاجه. تمام، يعني ايه مواصفات الراجل اللي الفنانه ميسره تتمنى لازم تلاقيها في حد؟ يبقى راجل بمعنى الكلمه، يعني اه. دلوقتي انت شايف في مصر معدلات الطلاق زايده جدا. هي معدلات الطلاق مش زايده علشان احنا بس تعب المعيشه، باي ذا امال واي، ايه يعني طيب؟ لا، تعب المعيشه ده بيمر في جميع الازمنه، والست المتعوده تستحمل هتستحمل. لكن انا بقول ان هم بيخشوا على الجواز الاتنين بيخدعوا بعض، والاتنين ليهم نية تاني. أنا مثلا لو انا كنت بحبه بشوفه ما حصلش، وما بحترمش رأي الكبير في رأيه اه. ليها. مم. فاهمة ازاي؟ فبعد ما بنتجوز هو بقى مش متعود يشيل مسؤولية، ودي مشكلة التربية عندنا في مصر على فكرة. دي انا عايزة اقول مم. لك، انت التربية في المدن، القاهرة بالذات، يعني سيبك بقى من الصعيد والفلاحين بيربوهم، اه. وفي المدن التانية بيربوهم الولد يشيل مسؤولية من مم. أول ما يشب كده. تمام. هنا لا يا حبيبي، اقعد ريح نير روحي. حتى في الشام، في لبنان مثلا، مهما الراجل كان مقتدر، من عمر اه. الولد 12 سنة بينزله يشتغل تمام. عشان يشيل، لأن أنت راجل، دي حياتك، يعودوا فاهم؟ على المسؤوليه. اه. اه. احنا بقى ما بنعودش الولاد على بندلعهم جدا، فبتلاقي الولد بيتجوز من هنا، هو بيفاجأ بالمسؤولية، مم. بيرميها على مراته، مراته تستحمل شوية، بعد كده ما تحترموش، لان احنا الفنانه ميسره ايه مواصفات فتى راجل. احلامها؟ لا اديني مواصفات. ما احنا راجل كلنا رجاله. يعني. لا الراجل ده راجل برنس اهو، لا. وده راجل ده اديني مواصفات الراجل اللي انت. قمر قمر. تمام. بص هقول لك على اديني حاجة، اقول مواصفات لك، الراجل مثلا. يعني يبقى علامه يبقى راجل، لحد فين مثلا؟ يبقى طوله راجل لحد فين؟ مثقف. ما انا تمام. شفت ناس واخدين دكتوراه ومش مثقفين، ما يفهموش حاجه عن الحياه. يبقى راجل مثقف وقاري في كل المجالات، مش بس في تخصصه. اه. يبقى اوريدي يقول ما يفعل، ولا يفعل ولا يقول. اه. فاهم اه. ازاي؟ تمام. يشيل مسؤوليه، يعرف ان هو راجل، يعني يوم ما هيتجوز يبقى هو مسؤول، طب انت انا هتعرفي مسؤوله الحاجات؟ منه من الالف ثواني. الى الياء. هتعرفي الحاجات دي ازاي؟ ما انت يعني هقولك تتعرف ازاي. ازاي؟ بتبقى اتفاقات مثلا قبل الجواز، مثلا يقول لها ايه، انا الراجل بيبقى مثلا، انا لما اخش اتجوز في بيتي، انا اللي بشيله من الالف للياء، انا ماليش دعوه بشغلك، حتى لو هتشتغلي ماليش دعوه بمصروفك. فاهم اه. ازاي كده؟ مش معنى كده ان الست بتتخلى عن الراجل، الست في الازمات غصب عنها لازم تقف جنب الراجل، بتبقى دي جدعه طبيعتها. صح. فاهم اه. ازاي؟ بس مش هي دي تبقى سيستم حياته. يعني انت عايزه تقنعيني ان مفيش راجل ميسره ما فيش عجبك راجل ولا بيتصاحب. بيتصاحب؟ لا استني بقى. لا بجد والله مفيش حد يعني نخشش في دماغك الا بيبرس. ما عايزين. هو بيبرس كمان عشان الراجل بيبرس. قلبته. طب ما انا بقول لك وفي الاخر كمان يا ريتك اقتنعت ده انت قلبتيه. اه. انت فاهماني؟ لا بجد عايز اتكلم في النقطه دي. الناس يعني كذا حد حتى يعني يعني ميسره ليه لحد الان يعني ما فكرتش تتخطب هي دي تتجوز؟ عملية كلها اسم ونصيب. بص، كل ما بتكبر في مش محتاجه السن، للراجل. انت ده كفيسره. كل ما هو ده كل ما تكبر في السن، كل ما بتبقى ليك شخصية مستقلة اوريدي، ان اي راجل يتقبلها صعب. اه ازاي؟ والله العظيم يا صعب. بنتي قولي عشان الصراحه. كده دايما بقول ان البنت تتجوز بدري،
دي انا مؤمنه بيها قبل على ما فكره. ما الحته دي تموت عندها، يعني ايوه، انت في قبل مشاعر ما ماتت حته عندك. الاستقلاليه تبقى عندها عاليه جدا وتعودت عليها، خلي بالك. بس عايز اقول لك على حاجه، ايه مات عندك ده؟ انت ما شاء الله يعني اللي انا شايفه كلك انوثه. حتى اسلوبك يعني فيكي حاجات كتير اي راجل يعني بيحبها، اه، اللي هي مثلا اسلوبك، كلامك، شكلك، طريقتك، ضحكتك، فيكي حاجات كتير كلها. ازاي انت عندك يعني بتقولي ان انا مات عندي الحاجه دي، مع انها انا بالعكس دي قلت زايده عندك ماتت. قوي؟ ما انا بقول لك ماتت عندك الانوثه، بتقولي لي اه. لا، انا امال ايه اللي بهزر مات معاك. عندك؟ طيب نصحي. لا، مفيش حاجه ماتت، الاستقلاليه زادت. مم. التعود على الاستقلاليه زاد. اه. التعود ما عادش يقول لي انت رايحه فين وجايه منين، ما انا ممكن انا ما بعملش حاجه. فاهم ازاي؟ بس انا خلاص اتعودت، انا اللي باخد قراراتي، انا اللي بعمل نفسي، انا اللي مم. واقفه لوحدي. فان الراجل مثلا يجي يقول لي تعالي هنا، انت جايه لي يا هانم دلوقتي الساعه كذا، طب ما ممكن اكون كنت في شغل طبعا، لان انا لو اه. خارجه هاخده معايا. مم. لو جوزي مثلا هتاخديه لا انا معاك؟ ما قلت له لا، اقعد اقبلش. هنا على ما اخلص وجاي. لا، لو خارجه في سهره فاهم يعني فاهم. كلنا لازم هيتعرفوا على. بس يعني انا بتكلم مثلا لو انا في شغل، ما هو مش هيجي معايا بقى في الشغل، ما هو الراجل اكيد بيشتغل لا مش انت يعني فاضيلي. اعتقد ان جوز الفنانه دوت لازم يكون حد ناضج وحد عاقل حد وحد مثقف، ما ده اللي انا مثقف. قلته لك في برافو الاول. عليك، الف الف. ويبقى عنده ثقه بنفسه. اصل لو قاعد يقول لك قبل رايحه ما فين يبقى عنده ثقه وجايه فيا منين يبقى عنده وبتكلمي ده ثقه ليه، في الموضوع نفسه. هيكبر قوي لانك انت اه، فنانه وليكي اه. معجبين، وسهل جدا ده يكلمك، ده يبقى يتصور معاك كده. فالموضوع بالنسبه لك ما بتفكريش فيه. يعني بص، لا، ما فيش واحده ما بتفكرش فيه، بس بتفكر لما يجي حد مناسب، ما طب جاش لو حد جالك عريس مناسب. طوله 166 يا سم. خراب، ياخده على ثواني. طول. اول طب حرف من ثواني ما اسمه كمل. حسام. ثواني. وزنه يعني ايه حاجه و70، اه، ولابس تيشيرت مخطط يعني بلون اللوكيشن ده اه، كده، ماشي مع اللوكيشن. تمام، ومعاه ابنه وبنته، هتعملي ايه؟ طبعا. هناخد اشوف حماده رايه ايه. ايه رايك يا ايه رايك يا حماده؟ مودو؟ ايه ده مفيش غير حلقه. مودو، ايه رايك نتجوز انا وميسره؟ موافق؟ ايه ده؟ ده انت دي مامتك ماما هتنيمك في الميدان هتسود النهارده. عيشتك، دي هتنام في ماما الشارع. ده ظبطك ماما النهارده. لا ده هو بس عشان بيحبك عايزك تبقى جنبه. يا روح قلبي. مجرد ما يعرف الموضوع هتلاقيه بقى واقف لك عسل بحاجه. عسل.